بس قول لي عندك قصيدة اسمها الحين ما نعرف. نعم. تشغلت بيها البارحة شفت الوطن بالطيف جاني البارحة. البارحة شفت الوطن بالطيف جاني البارحة. قلت له هلا أميت هلا يا أبو الخيول الجامحة. مديت إيدي سالمة شفت القلب قبل الجفوف يصافح. شلونك قلت يا موطني وظنوني كانت سارحة. وانقطع وسط ابني الخجل مني الخجل وعيوني ظلت شابحة. قال اطمئن يا ولدي كفتنا هي الراجحة. قلت له اليرد يا موطني الحضنك الدافت سامحة. قال اليرد والما يرد وحتى اللي يفكر بالوطن اذنوبه كلهم طايحة. بس اللي يخون ميته ما يستحق نقرأ على روح الفاتح. قلت له بعد عندي حكي يا موطني بغزر الدموع المالحة. قال احكي قول اش ما قلت. طبع الوطن مثل الأبو واجب عليك تصارحة. قلت له يبا يا موطني ليش انت مدون الدول صاحت عليك الصايحة. وليش انت من دون الدول اطفالك الحلوين بالدم سابحة. وليش انت من دون الدول كل بيت عندك نايحة. وليش انت من دون الدول وكناسك تصبح ناسحة. وليش انت من دون الدول جيرانك الها تواكحة. وليش انت من دون الدول يا ثور بالعالم قوي تركض عليه تناطحة. ما تقلي منه الخبلك يا ابو العقول الراجحة. شفته ضحك شفته ابتسم لما انحكى وجاوب اجابة واضحة. قال اعتقد يا ولدي المشكلة مو بالوطن المشكلة صدام هو الذابح. كف كف دموعك يا ولد. ادري بغريب الدار شوق الجرح. وادري بغريب الدار كل ما يعتلي وش ما صعد وش ما كسب خسران كل ما رابح. حتى الطيور الهواء تهاج لكن لما يهزها الشوق ترجع طافحة. وحتى النخيل الهواء ما تنشتل الا بارضنا المالحة. بس احنا نبقى لش وقت يا موطني نحلم وطننا مصابح. خلاف الوطن تبقى البشر مثل البهايم دايحة. والبارحة شفت الوطن بالطيف جاني البارحة. طيب انت شفته بالطيف وما رحت له لكن انت الفترة اللي عشتها 14 سنة بهولندا او بالغربة متنقل هنا وهناك قبل ان تستقر هل كنت بأي وقت من الأوقات تشعر أنك أنت بعيد عن وطنك؟ هل يمكن أن يبتعد الإنسان عن وطنه عن أهله عن ضميره مستحيل. عن ذاته؟ مستحيل. هو يعني أنا أصبحت مواطن أوروبي بالمفهوم أنا مواطن أوروبي لكنه هذا صار بها يعني استفزيت في اليوم في مكان ما. قال واحد هذا اسمي عباس شيشان قال هذا تركي مو عراقي مو من حق تبع العراق. واحد قال لا يا با هذا افغاني حقيقه نحكي لك. فهاي هذا انت ياهو منهم. انا اعطيني من وقتك ثواني ما اقول لك اني واني شاعر من اهل العراق عربي واصلي عدناني قريشي ومن نسل قحطان لا تركي ولا مدغوش بافغان. لك الزمان بيوم ذر الناس الزمان عليك ذراني. واخذ يردف علي ضرباته باليافوخ لحد ما حيل خواني. لكن بي طبع ما طيح روح اسأل علي وشهود عدواني. مو انسان يحكي وياك جرح يمشي على طوله وشمعة بصواني. ما عندي لجوء يتشتف الإنسان ولا مربوط بإنساني. وك أستاتس عندي من عمان والسياسي كوف عنان سماني.
عراقاني من زاخو لحد الفاو عنواني دجل امي وابويا اسم الفرات وليل مرجاني عمت عين الزمان شلون ذباني ولو حز بضمير الجوع بس ما غير الواني يخس التاريخ اذا مو بول حروفه يحط اسم العراق ويشطب الثاني عراقاني اللي بقلبي على لساني انا الما صحت يوم حا وعلمتولي تقطع صوت سجاني واظن ما قصرت ويا اخويا كان ينخاني ياشر بيده من بعيد جديم القوم يلقاني عطش مره شلت نهر الفرات وجيت وشفت دجله على الجولان يتنان عطش مره شلت نهر الفرات وجيت وشفت دجلة على الجولان يتناني عراقاني واللي يبيع عن سجاير على الرصيف اليوم مسواه والماتوا بحسرة علبة حليب أطفال ذول أطفال خواني ما غني بعد بلاد العرب أوطاني من الشام لبغداني ومن نجد إلى يمن إلى مصر فتطواني عراقاني ولو تعرف لكل الناس بس أعطيك برهاني من داروا علي عرب آخر زمان وحتى جيراني ما هزوا حق عينك شعرة من شعرات وجداني عراقاني حسيت بالغربة؟ اي حسرتك جدا اذتك جدا اخذت من عمرك كل عمري اخذت انتقصت من قيمتك لا القيمة لا لان بقيت عراقي بقت عراقيتي نعم مثلا شو انا كل شيء اعرخه بهاي الغربة اعرخه بقصيدة نعم دكتور هشام انا من طلعت حسيت ناسي يعني انا ما طلعت بوحدي طلعوا 4 ملايين وانا من هذول 4 ملايين طويلة واي اخويا المسافات وانا مسافر غريب بغير جنطك انا الضايع وادور بالمحطات ولا خل اللي لقيت بكل محطة جوازي الضوج من عند السفارات ولا واحد يقلبه ويقرا خطه يشوفون خضر مملي الشعارات يقطون على وجهي شلون قطع انا المنبوذ ما بين الحضارات حضارتنا صفت بالسوق ورطة ولا كم بابل وذيك العمارات واظن اورو حضر يا فلان غلطه وتغرقني زمان بنص محيطات وعلش تشمل الغرقان خطه زماني مسوده وشايل لفالات يبيع خال ويراوين انا همومي هدومي وعلي زينات ولا قلع على طول وصار نوطة الوذا بالصمت وانسى العبارات وخيعون اللي يعيش سنين الصمت ما همني القلت والقال شلمات انا الماي الزلالش ما تخطه ومن كثر ما بي خوف من الحكومات قمت اشوف الناس كل الناس شفت خفت من الدكتاتور انت طبعا انا حكمت بالاعدام انا حكمت بالقاعة اللي اقرا بيها بس ما انشدت ما اجبروك انك تكتب له ما اجبروك لا اجبروني بالكتابة اله نعم معروفة ما يراد الهرس بس انا في ثمن البقاء دائما بالنسبة للمبدع لأن يا ما يستجيب يا ما لا يعني عندنا هواي شعراء نعدمه يعني نعم فان مارتن عندنا شرد أنا في إحدى المرات أنا هي آخر شيء حاكيته بوجه بوجه نعم يعني قلت له قابلته بالقصيدة قلت له نعم. بالقصيدة هو قاعد نعم شنو قلت له؟ من دخلتها بالنص اللي أريتها وحكمت أمام الجمهور أمام كانوا اهل جايين البصره وفود من هذا نعم بالواحد وحكمت محكمه نصبوا لي على المنصه وين هذا مهرجان المربد مو بالمهرجان نعم
بعد الواحد بالواحد وتسعين. فأنا ما جيت وجابوني، أنا تحولت من البصرة إلى بغداد وجابوني لهذا. من فردت اللي أقوله، فقرأت القصيدة وقلت للي بيهم وعليهم حاكموني. قلت أول ما قلت له إيش ارتجال، قلت له أنت أنا هاجس واحد في ليلة موحشة وقاتلة. سجلوها طبعا. قرأت القصيدة دخلت قلت له علش اللي نأمن البيت حامين حرامي، شلون علش اللي نأمن البيت حامين حرامين، وعلش اللي زمط بالدين رد وكفر الدين، ها وعلش اللي وعلش السبع لما يطيح تتكاثر سكاكين، وعلش اللي علقنا العشرة لأجل شموع. هو قدامي قلت له اوف ينفخنا ويريد بنفخة يطفينا. خلصت القصيدة دزوا علي قال تعال جوني، قالوا قال جابوا لي كرسي خلوا ظهري على الجمهور والقاعدين، عبد الحمود حسن العامري وسكرتير عبد الجبار محسين، وجابوا واحد قالوا هذا قاضي حاكم يحكم، وبعد آخر ما أعرف. السؤال أول، بماذا تعني كلمة جملة أنت وأنا هاجس واحد في ليلة موحشة وقاتل؟ أنت تهدد السيد الرئيس؟ قلت لعمي ما شنو شو مهدد؟ قال أنت تقول لي يعني إحنا عندنا هاي بالجنوب إذا واحد اللي يهدد لواحد يقول له أنت وأنا والزمن مو هاي معروفة، وأنا هذا كنت. قلت له لا طبعا أخو ما نطيه جزمة. المهم بررت غيرش زين ما يخالف هاي قالوا إلك زين، يا هو اللي تأمن البيت حامي حرامي. عرجت على غير موضوع. أبد ما كان حرامي هو. هو شلون ما أبد هو أبد ما كان حرامي. لا ما وين فليساتنا هو بس فليساتنا. وين هن كل هذا وين هن وين وطننا وين ثروتنا شاسنا وشعبنا. المهم فهي يعني بس أنا من صغر أكو حلوة قصيدة هيك كاريكاتيرية، أنا ما كتبه هذا الوزن من الشعر حقيقة ما كتبه. اسمه التجليبة، أجل بن لك يا ليلة 12 تجليب، أبشر يا عراق بهذه المصيبة، شرد دكتاتورنا لاوين مدري شرد دكتاتورنا وكلها عليه الدور، ناس تقول مات بقصفة المنصور، وناس تقول خايف شلع بالمستور، وناس تقول متصوب عليه كثرة تصاويبه، شرد دكتاتورنا لاوين مدري شرد دكتاتورنا يا فشلة الفشلة، شاوين المراجل يا أخو هدلة، صفت بيد العلوج فراتنا ودجلة مثل الأمن الشاتات عذيبة، شرد دكتاتورنا لاوين مدريبة شرد دكتاتورنا وعينا على المجلس. هذا المجلس العراق الجديد، هذا العلم نصهم أصدقائي. شرد دكتاتورنا وعنا على المجلس، طلع من العراق مأيس فلس، عقب ذيك الرئاسة بلحيته يهلس، هذا الماوزن أو ضبط ترتيبه، شرد دكتاتورنا لاوين مدري شرد دكتاتورنا وغنينا على المامر، نتريك كباب نغمس بقيمر، حطينا بمكانك مستر بريمر، ها شرد دكتاتورنا وغنينا على الميمر، نتريك كباب نغمس بقيمر، حطينا بمكانك مستر بريمر، افضل من حكم طاغيه وتعذيبه، شرد دكتاتورنا لاوين مدري شرد دكتاتورنا وكل الشعب فرحان، طلعت بالشوارع ترقص الشبان، بس حزنوا علي حكام للعربان، شي كانت ايديهم خاشه بجيبه، شرد دكتاتورنا لاوين مدري شرد دكتاتورنا وماله بعد رده، طلع مذعور شارد دمعته بخده، لعد كرسي الرئاسه يوصل اش حده، ديمقراط انتخاب الحكم تنصيبه، شرد دكتاتورنا لاوين مدري. طيب انت كتبت بالوطنيات ايضا كثير، لكن حتى انا استفيد من الجزء المتبقي ما اريد اسوي
او انتظر بعدين الى حلقه عن الوجدانيات وعن الغزليات والشعر الشعبي سيد الموقف في مثل هذه القضايا. يعني التعبير بالشعر الشعبي عن الحب وعن العاطفه وعن الغرام وحتى الغزل، اكو طريقه خاصه للغزل، الغزل بالوطن والغزل بالجمال والغزل بالمراه والغزل بالارض والغزل بالاهل. صار بس قبل ما ابدي لك بالغزل ايه؟ والشغلات، حمام الدوح حزين، هذا حمام الدوح مني وانت سامعه. نعم. حزين. نعم. فاني جالس وحمام، بس هو هذا الحمام ترى ما الا مكان واحد بس. اي ما اريد اقول ما اخلي المعنى بقلب الشاعر. فاني حسيت الونين ماله هذا الحمام يوصل ها؟ اي هو اكو صدى ما ادري. قلت له يا حمام الدوح وش مالك تون؟ انت ربع اللي اون ونيته. ها؟ يا حمام الدوح وش مالك تون؟ انت ربع اللي اون ونيته، مش بس انت يمر بيك الحزن، انا حزن من الزغر ربيت. يا حمام الدوح وش مالك تون؟ انت ربع اللي اون ونيته، مش بس انت يمر بيك الحزن، اني حزني من الزغر ربيته، صار مثلي يعشق ويهوى ويحن ومثلي يكتب بالشعر خليت. صار مثلي يعشق ويهوى ويحن ومثلي يكتب بالشعر خليت، علماني على الجقاير والتتن وبيه يشرب لو خلص باكيت، علماني على الجقاير والتتن وبي يشرب لو خلص باكيت، صار ثوبي الوافي المون صردن ومن كثر ما هو حلو لبسيت، صار ثوبي الوافي المون صردن ومن كثر ما هو حلو لبسيت، هو اسود هو اسود بس اشوف ابيض قطن، هو اسود بس اشوف بيض قطن، لا يملني ولا انا مليت، حزن عند الناس بس عندي شجن، صار طوري بالفرح غنيت، ما يهمني ما يهمني ما حكوا عني وحشن، حزام الظهر من التعب شديت، كبر بي كبر بي ايش ما يمر بي الزمن، مثل ما يلبس صحن داريت، يشهد الأيامنا الراحة نوجن، نام دمعة وبجفن غطيته، يا حمام الدوح وش مالك تون؟ انت ربع اللي أون ونيته، مش بس انت يمر بيك الحزن، أنا حزن من الزغر ربيت، أنا حزني. يعطيك ألف عافية، يعطيك ألف عافية. أعتقد عندك الكودري بعد هم؟ الكودري شنو هذا؟ شنو سالفته؟ هاي الكودري قصيدة قريتها قديم، تذكرنا بأيام الشباب دكتور، يعني تذكرنا بأيام الصبا شباب بالبصرة، إجت قالت اكتب علي قصيدة يا ما أقدر أكتب عليك، قالت ليش؟ قلت لها حلوة، قالت شال حلوة ما ينكتب عليها الماء ينطفي ما يكتب ما يكتب. قالت عيرتني، قالت لي مو شاعر كانت ما تكتب عليه قصيدة، أنا هذا جمال وغانا بصراوية حلوة. كتبت لها قلت لها أنت أحلى من القصيدة وأحلى كلمة بدفتري، أنت شمس الله ومشت علقة حقك يا شمس ما تبختري، وتصوري شقد أنت حلوة تصوري، أنت أحلى من البنات والبنات بشوفتك ردا قري، لو أكو قيس بعصرنا شا عاف ليلى العامري، ها شا كتب عنك قصايد شات سودن بيك والله وهام مثل الغجري، وتصور شقد انت حلوة تصور، انا وين وانت وين، وجهي ابيض كنا نيسي وجهي ازرق كنا وصلت كودة، انت للعشار لو مرة نزلتي يحترق سوق المغايز وسوق حنا الشيخ كله يبيع سوقه ويشتري، وتصوري قد انت حلوة تصوري، انت اهلك بالجزائر وانا اهل بكتر من حي الحسين وما يفيدك معشر،
انت بعيونك زراق المايك كله ونخل بصرتنا الجميلة، وانا حدر من المناظر غاب وامرك ناظري، وتصوري قد انت حلوة تصوري، بهذا يل تمشين هيوة بهذا مشيت سامري، انت مو على القاع مشيت، والله مشيت على روحي شوي وعيني تصبري، حني يا الماء بيك لولا وبيك يكسر خاطرك من خاطري، انا ذوبني الحنين وانت قلبك ما يحن وحجري، صح انت احلى من الورود وانت احلى من البنات، شوي عين السهل كل شي لك وانا بس المعقول، انت وردة جوري حمراء وانا ذابل بيا فقر الدم وراسي ومنشر، وامي من شافتك مرة امي قالت هاي مفتولة فتل، كانها فتلة مغزلي وتغزلي بس بيك يحلى تغزلي، وتمحجلي ببتي وتقلب وتمحجلي وتدللي وقولي علي وتدللي، انا اللي ضحيت لي وانت ما ضحيت لي، وعلى مودك بطلاني من الاعلام الداخلي، حبك مثل نبض القلب يمشي ويغذي الشريان، لا حبك صبح مثل الخمر مثل العرق، وبلا سكر خلاني افتر بالشوارع سكران، ما تشني من هذا البلد تشني غريب ويستح من يجهب على البيبان، وقصة هوانة توضحت مو بس هلي يعفوها حتى الجيران، ولو متت دم برقبتك شي خلصتش من العربان، ظل هل يردولهم حكة خشم وانت غزال مضمر نقصردان، ولو صارت القسمة الي حنا وحن وداحتك باب اتحاد النسوان، شي يصير لو مرة سألت وقلت هذا اللي تولع بي صار شلونه، طبع اليحب ينشد على الناس الذي يحبونه، وطبع اليود يذبح الروح الغالية بس كونهم يردونه، وأدري الحكي كل من إله والناس وكل من صبغته ولونه، ولونك ورد جور الصبح والناس تتمنى ولو لحظة بهنا يشمونه، سولفت لأم البارحة يا يما شو جنها الشمس والقمر من عتها تصور لونه، ومن كثر ما أمه بهواك تسودنت من خدودك الحلوات حطت على المرق معجون، خليدك بعيد سوى خلينا بالريح نطير ونعلي يم اخر السما واشواقنا عصافير، هو اللي يحب لو يحترق لو ينسعد بجناح فراشة يطير، درب الجزائر بززك مشتولك بسامير، وحي الحسين يصيح لك يا فلانة يا الوجهك حسن وبشوفتك كل الخير، ولو شعرك يطشر الهوى قلبي يصير كوافير، وهذا الحكي كله صدق وخلي يفصلون ويفصلون سوى في التقرير. يا مكثر التقارير. شوف حبيب انا عندي باقي خمس دقائق. خمسة اريد اختم بوحدة بس قبلها اريد غزلية اخيرة واختم بعدين. لا اريد اقرأ قصيدة البصرة سويت بي وين وديتني البصرة، أنا مشتاق لعيون العراق ومبسمة ثغرة، يا حلم على بختك لا تغادر لا ظل صاحب ضميري وطول السهرة، وطيرني على جنحك بالحلم يا شوق واحسبها علي سفرة، ولك مشتاق للعشار ودكاكين المغاير وسوق حن الشير وشاي ابو حالوب بعد طعمه على لساني عسل شكره، وخذني لام البروم هناك واكتبني بمواعيد الشباب بحايط الذكره، وردني ردود يمشط العرب يا شوق، واشتني ولو سباح ابوسا مدته وجزل، ولك مشتاق للسيار للتمثال للشاعر أبو غيلان، ونشودة مطر عنواني بشعر، ولك مشتاق للسيار للتمثال للشاعر أبو غيلان ونشودة مطر عنواني بشعر، وسيسني على مجرى الماء يخذني هناك يا محمدان، وخل أغفى
علجر في الماي والمجرى حلاوة نهر خوز أرجوك ضوقني عشر سنين ما ضقت الفرح والله بالمرة ووديني لعند الفاو واشتني ويحنتها اتخذ بج جفوفها الحمرة يم مقصر وديني المراسيها وسفنها الصافطة عشرة غرب بي يا مسفان غرب بي يا مسفان خل شكيله ضيم الغربة والحسرة واصعد بي لزبير المحبة هناك وتنسم هواه وطيبة العشرة وعيون الرمالة من بعيد تشوف وتطخ النجم وتغازل القمر وعيون الرمالة من بعيد تشوف وتطخ النجم وتغازل القمر ردبية ولك يا شوق يا محي الحسين ونوخ بكترة ولك مشتاق لابن امي ولك مشتاق لابن امي اريد احجي واصيح بصوت اخوي ما نفذ صبره قبل يوم كلمني حكاها وخنقت العبره اخوي الناس ردت وانت ما رديت كان قل للاسير ايش قد يضل اسير قبل يومين كلمني حجاها وخنقت ولك مشتاق لابن امي ردبيه ولك يا شوق يا محي الحسين ونوخ بكتره ولك مشتاق لابن امي اريد احكي واصيح بصوت اخوي ما نفذ صبره قبل يومين كلمني حجاها وخنقت العبره واحس دمعه نزل نهران بخدوده حفر مجرى اخوي الناس ردت وانت ما رديت شاقل للاسير ايش قد يضل اسر ولك يا شوق بيا جروح مثل صبخة تراب البختها المطرة أذكرك بالجبال شلون حب ليلى حب ليلى لشتى النخلات وتوزع تمر للوادي من الفقر أذكرك بالجبال أذكرك بالجبال شلون حب ليلى لشتى النخلات وتوزع تمر للوادي من الفقر هل معقل للرجال هناك إذا قامت الساعة وهالهلة السمرة هل معقل للرجال هناك إذا قامت الساعة وهالهلة السمرة هل غيم الشتا المدبول مو غيمة الصيف تبقى المطرة هل غيم الشتا المدبول مو غيمة الصيف تبخل بمطرة هلي لباسة حرير وسندس وديباج ومفتولة العقل لاقت على القطرة هل من القرن حد الفاو تظل بيبانهم مفتوحة للخطار والضيف اللي يجيهم يرتفع قدره هلي أهل النخل والخير بعته ربوحهم خضرة هلي ناقة نبي الصالح تدر حسوكهم تمرة هلي من رعد العراقي يطيح من الجوع توجع عليها وشالت البصرة أنا ما أضيع بالعباس ما طول الهوي ينسم شمال وشرجي بالبصرة هل البصرة هل البصرة سلام الله على البصرة سلام الله على البصرة أحسنت وعاش العراق وعاش كل العراقيين أعزائي المشاهدين أعتقد استمتعنا بما يكفي وانتهى هذا الجزء وكنت أتمنى لطول الوقت وأتمنى أيضا لقاكم في كل وقت كل الأحبة العراقيين شمالا وجنوبا ألف مرحبا فيكم في كل وقت أشكرك أخي العزيز الشاعر عباس شيشان ونلتقيك في حلقة مقبلة قريبة بإذن الله نستكمل فيها الحوار.